شو صاير خبير رسوم ولا؟ مليون؟ لازمك مليون كف. خلاص ولك. عبدو كمل الباقي. عبدو؟ لسه ما في طفل ولا في شيء. برافو عليك نايا، دكتورتك عرفت تعلمك منيح طرق منع الحمل. يعني انك تتزوج من وحدة ما بتريدها. شو يا دكتور نفساني؟ شاكر، مو لازم نكافئ الشباب؟ شو رأيك تتصل بفرويد؟ والله جبتها. ميماتي اتصلنا بفرويد. معلم ميماتي بتتذكر تتصل؟ ولك روح. لا نقلع من وشي. انا ما فهمت انت ليش اكل هم كل هالقد؟ يا قشرة البيضة، انت شو فهمك بالحياة بشي غير بياض البيض؟ شرطة، ارفعوا ايديكم. طبعا شرطة. يلا تعال. بعده نحن رح نربي هالمحتال. امشي. رسمها وابصر بقديش باعها. والله شي مليون دولار. لا عن جد معلم؟ هيك حقها هالمرة الفلتانة؟